حتى اجيب بوز. اجى واحد قال لي انت شو هذا؟ قلت له انا عوام عوام عوام، كلكم حيوانات، كلكم حيوانات، ما تعطونا مسك بوز والله ما تعطي بوز. مثل الرباط. البوز مثل الرباط. خبز للرباط. خبز للرباط. من زمان طالبين الطلعة وطالبين اني نطلع من الرقة، بس لا الظروف المادية تساعد ولا يعني ما عندنا مكان نروح عليه. بعدين شوي شوي لما ضاقت الخناق علينا والامور صارت تعيسه بحيل تعيسه، يعني لدرجة انه ما عاد نتحمل، صاروا يختصون بكل شيء. واكثر شيء اكثر شيء كنت اخاف عليه هو البنات، انه يختصون بامر البنات، وصاروا يطلبون من البنات يعني للزواج كثير. فكانت تجي بالنهار يعني الباب يندق علي مرة ومرتين، وبوحدة جتني على البيت وطردتها من البيت، يعني قلت لها أنا ما أزوج بناتي، بناتي لسه صغار. قالت لي ايش قد عمرهم؟ قلت لها عمر الوحدة 13. قالت ايه عائشة رضي الله عنها تزوجت بال9 سنين. قلت لها هذيك عائشة بس مو بنتي أنا. أول بشوفها هيك مثلا.